الاسماء هو وهدفنا الاسمى من هذه الندوه كما قلت هو تسليط الضوء، ولكن تصحيح المفاهيم ورفع التمييز والتهميش اللي كيعاني منه هذه الفئه من الاشخاص في وضعيه الاعاقه. تعيشوا تناضلوا من اجل احقاق الحقوق الكامله والمواطنه الكامله للاشخاص في وضعيه اعاقه. نعرف في منظمه النساء الاتحاديات وفي اتحاد شراكه القوات الشعبيه على انه وضعيه هؤلاء الاشخاص وضعيه جزء من المغالطه ممن هم في وضعيه اعاقه ليست بالمطمئنه وليست بالسليمه لا حقوقيا ولا قانونيا. ابسط القوانين الى اوسعها اللي هي القانون الذي ينظمنا كاملين، ينظم الاسر المغربيه ملي تنكونوا صغار وحتى تنكبروا حتى تنتزوجوا حتى تسلموا امانته اللي هو قانون الاسره. تصوروا معي انه في بلدنا حتى غير قانون بسيط جدا متعلق بالولوجيات ما زلنا نجد فيه الكثير من المتاعب، وما زال الاشخاص في وضعيه اعاقه دون الحق في الولوج الكثير من المرافق العموميه والكثير من الادارات والكثير من المرافق الحيويه التي يحتاجونها لحياتهم اليوميه. ودليلنا في ذلك هو اننا بحثنا عن قاعه عموميه تحتضن لقاءنا اليوم تضمن الحق في الولوجيات وتضمن الحق اليسير في الولوج، لكننا لم نجد، واستطعنا ان نجد هذا الفضاء الخاص الذي جهز لنا الولوجيات بما يحترم الوضعيات ديالنا كاملين، سواء الاشخاص في وضعيه اعاقه او الاشخاص الذين يعتقدون على انهم ليسوا في وضعيه اعاقه. قانون الاسره 213 216 220 الماده 228 الماده 233 الماده 279 كلها مواد في هذه المصطلحات معتوه ومجنون. وأنا هنا أحيلكم على صورة مجتمعية بسيطة. ماذا سيكون رد فعلكم إن ناداك أحد بأيها المجنون أو أيها المعتوه؟ هل ستنتفض أو تنتفضين في وجهه أو لا؟ أكيد لا أحد منا يقبل بذلك، فما بالك أن يكون الأمر متعلقا بماذا؟ بقانون اليوم يدبروا ويسيروا شؤون المغاربه وشؤون اسرتهم. وايضا هناك مشكل كبير في التعريف الحقيقي لمفهوم الاعاقه الذهنيه. فيها متنوعه وكاين فيها فئات كثيره من الاعاقه الذهنيه، ومحتاجين على اننا نعرفوها ونلخصوها. 3 مليون ديال المغربيات والمغاربه صعبه. هذا كيتسمى الاعمال، أي توافر الخدمات والتمتع بها تكون جيدة. لأن عرفتي واحد المسألة التمتع ديما جربوه على الجودة، حيت يمكن يكون سبيطار ولكن ها هو الخدمة ديال كاينة ولكن غير جيدة. إذا التمتع هو مرتبط بجودة الخدمة وليس وفرة الخدمة. وبالتالي مشكلتنا نحن أن الخدمات ما توفرش، وإذا توفرت غير جيدة. والآن غادي ندوزو للأعطاب، نسميها الأعطاب السبعة. إعمال ديال الحقوق في السياسات والبرامج العمومية. تاريخيا الدولة المغربية ما عمرها كان عندها رؤية لسياسة عمومية. الدولة المغربية كان المسألة بسيطة، كان عندها منطق، كيجيو أسر وأشخاص كيأسسوا جمعية في منطقة جغرافية ما، الفاعل العمومي كيدعمها. هذا هو المنطق. الفاعل العمومي السياسي كان يدعم الفاعل المدني. ملي جا دستور 2011 مسابقة المغرب على الاتفاقية غيرنا الباراديغم، أصبحت الإعاقة سياسة وحقوق. لاحظوا معي فصل 34 الدستور جا في باب الحريات والحقوق. إذا مجرد المشرع قال على أن الإعاقة هي سياسة عمومية وهي حقوق، معناه الدولة الآن خصها تبادر وتكون عندها هي تصور وليس الفاعل المدني. إذا الدولة خصها تنتقل من مواكبة الجمعيات اللي ملأت الفراغ إلى سياسة عمومية ورؤية وخدمات عمومية. تبدا الشيء كله الشيء نقرا شيء كأن شيئا لم يكن، كأن شيئا لم يكن. حنا ما بغينا حتى شي حاجه من الدوله، حنا بغينا حقا نفرض لنا غير حقنا، نفرض لنا حقنا نفرض على جمعيتنا.
اليوم منظمه نساء الاتحاديات وفعاليات مجتمعيه ومدنيه وجمعويه العامله في مجال الاشخاص في وضعيه اعاقه قررنا ننظموا هذه الندوه من اجل الحديث على الاسر التي بها اشخاص في وضعيه اعاقه او مكونه من اشخاص في وضعيه اعاقه، حيث ما يمكن لناش ننظروا الى اسره المستقبل ومجتمع المستقبل والقانون الذي ينظم هذا الاسره وينظم بالتالي هذا المجتمع، ونحن نتعامل مع قضايا الاشخاص في وضعيه اعاقه كانها قضايا مكمله او هامشيه. اليوم عندنا الكثير في المغرب، عندنا الامهات الراعيات للاعاقه، اين هن من هذه القوانين اللي تنقوم بها؟ اباء راعين للاعاقه، فين هما من هذه القوانين اللي تنقوم بها؟ الاسره المغربيه اليوم فاش يكون عندها طفل او طفله في وضعيه اعاقه، كيفاش ممكن يتعاملوا معها؟ لا قدر الله هذه الاسره وقعت في حاله طلاق، مصير هذاك الطفله ولا هذيك الطفله في وضعيه اعاقه، كيفاش تتعاملوا مع حضانته، مع نفقته، مع ولايته القانونيه وغير ذلك؟ القانون اللي كاين اليوم ما تقدمش اجابات صارحه وواضحه منتصره لحق الاشخاص في وضعيه اعاقه. للاسف ما زلنا في بلادنا تنتعاملوا مع هذه الفئه من المغاربه بطريقه موسميه وبطريقه تكرس الهضم الحقوق ديالهم وتكرس عدم انصاف المجتمع لهم. وعندما اتحدث عن المجتمع انا ما تندويش على المواطن المغربي، لان المواطن المغربي كيف ما كان الحال راه تيهز راه فيه الراعي للاعاقه وفيه اللي تيعاون وفيه اللي تيساعد وفيه هذا. تنتحدث على الحكومه المغربيه لحد الساعه ما قدرش تخرج هذا الملف من دائره التعامل الموسمي الى دائره التعامل معه بوضوح وباستراتيجيات تراكميه تتبني الحق في المواطنه الكامله للاشخاص في وضعيه اعاقه. بالنسبه لي انا